هذه قصيدة في اللي واحد راح يخطب بنت عمه. ايه. قال ما يده شروط بسيطة بس شوي. عمه قال عندي لك شروط. إيه. وبسيطة جدا. ايه هذه يعني. ايه. يقول سبحان من يرزق بتوع الملايين، الرازق اللي ما يخيب الرجابة، لعم عنده معرض الأصوالين، أموت وأعرف بس من وين جابه. الشاهد أني رحت له قبل يومين في بيتها العامر ودقيت بابه. الله. قال الحب ارحب عد ورد البساتين، ساتين، يا مرحبا باللي لفا يا هلابه. هلابه. قلت البقى عد النفل والرياحين، حين، يا شيخ شمل أهل الكرم والذرابة. ذرابة. قال اسلم الله يحفظك لي من العين، عين، وامر وامر حضرتك مستجابة. استجابة. قلت الصراحة طالب قرة العين، أنا أشهد. ودي تزوجني قريبتك يابا. هنا وقال اهلي والله وسهلين، خيري، والكل اجل عينك ترخص رقابة، لكن ترى عندي شروط وقوانين. قلت اشرط اشرط يا حبيب الغلابة. غلابة. قال اول مهر العروسة 80، غير الرسوم وغير حق العصابة. بعد. والثانية عمك يبي منك 70، رسم الأبوة والنسب والقرابة، وأم العروس حقها منك 60، شانها 60 حسن والمهابة، واخوانها كل يبي منك 50، واخوانها كل يبي منك 50، عدن ونقد تندرج في حسابه، وخواتهن الخمس عطهن 30 عشان تتوسع. عشان تتوثق عروق النسابة، وتجيب طقم عيار 21، الله، وخاتم من الماس المصفى ترابه، واكياس متروسه كعوب وفساتين، بعد الوانها واشكالها ما تشابه، وموتر بسواقه وفله بدورين، اثاثها من بطلتين حكابه، وتحجز لنا قاعه بقصر السلاطين، وتعزم بها كل الربع والرفاقه. هذه الشروط اللي على البال ذا الحين، حاول تذكرني اللي ما حسبنا حسابه. يبغى يذكر عاد. والله انتم وش بقى؟ صح لسانك عبد العزيز، صح لسانك. طيب قلت اذكر الله يا عدو المساكين، واستغفر الله لا يبتليك بعذابه. الظاهر انك ما انت عارف انا مين، انا لو ارقى فوق متن السحابه ما جبت حتى نصف درزن مواعين. اضحك بكيفك واعتبرها دعابه. شروطكم هذه شروط المجانين، شروطكم هم وغم وكآبة، شروطكم والله سيوف وسكاكين تذبح بنات المجتمع مع شبابه. وين الرضا والعطف واليسر واللين اللي ذكرها الله في معظم كتابه؟ وين الصفات اللي أمرنا بها الدين؟ وين اختفى نهج النبي والصحابة؟ يا عم جعل اللي خلقنا من الطين يرد لك عقلك من خطاه لصوابه، ويجعل نصيبي عند غيرك قلامين، ويحسن جزا الصابر ويجزل ثوابه. قال انت لو فكرت تفكير صاحين ما شفت في مجمل شروطي غرابه. الناس تسعى للرتب والنياشين، وانت اهتمامك بالشعر والكتابه، وانت اهتمامك بالشعر والكتابه. يا ابوك لا تسمع، يا ابوك لا تسمع كلام المصاخين، واسمع كلام مجرب عاش في وسط غابه. قلت الله اكبر يا محرر فلسطين، من يسمعك يقول ذي بالذيابه، تراك شايب راس مالك ريالين، والبنت ما تسوى جناح الذبابه. قال انقلع مالت على وجهك الشين، لا عاد اشوفك عندنا يا زلابه. قلت ابشر ابشر، لكن الباب مو وين، وقفت من عندها على صوت بابه. سلام. صح لسانك، صح لسانك، اذكر والله. ما شاء الله تبارك الله. نقول مشاهدينا الكرام، اذا راى احدكم ما يعجبه فليقل ما شاء الله.